السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسيرنا اليوم سيكون عن رؤية دبلة أو المحبس في المنام. من المتعارف والمشاع بأن الدبلة أو المحبس في المنام يعتبر رمز للزواج للعزباء، ولكن ماذا عن مدلولاته الأخرى للفتاة العزباء؟ وماذا عن معاينته في حلم المتزوجة والحامل والمطلقة والرجل؟ ومتى تشير رؤية دبلة الذهب أو المحبس في المنام إلى التطورات الإيجابية؟ ومتى تدل على الفراق والطلاق؟ سنجيب عن تلك الأسئلة وغيرها التي تدور في رأس الحالمين، وسنتحدث عن كل ما يتعلق بحلم الدبلة الذهب أو المحبس بشرح بسيط ومفهوم لجميع شرائح وفئات المجتمع. تابع معنا. حلم الدبلة الذهب أو المحبس للعزباء. إذا رأت الفتاة العزباء في منامها دبلة الخطوبة الذهب، فإن الرؤية تشير إلى الارتباط والخطوبة، وكلما كانت هذه الدبلة غالية الثمن وبراقة وجميلة، كلما زادت فرص ارتباطها بشخص غني وثري وأحواله الميسورة جدا، وسوف تعيش في بحبوحية. تشير الرؤية أيضا إلى حصولها على فرصة عمل استثنائية، أو نجاحها في عملها أو ترقيتها في العمل. يشير حلم شراء دبلة الخطوبة الذهب في منام الفتاة العزباء بشكله العام إلى الخطوبة والزواج، وإذا كانت الدبلة باهظة الثمن إشارة للارتباط بزوج ميسور الحال. إذا قامت الفتاة المخطوبة بخلع دبلة الخطوبة الذهب من إصبعها في المنام، تشير الرؤية إلى الخصومة ووقوع الخلاف والنزاعات التي قد ينجم عنها الانفصال عن الزوج أو الخطيب. حلم الدبلة الذهب أو المحبس للمتزوجة. إذا رأت المرأة المتزوجة في منامها بأنها تضع في إصبعها الدبلة الذهب، أو أنها تشتري دبلة جديدة غير دبلتها، فتشير الرؤية إلى تجديد حياتها وإلى التألق والزيادة في الرزق والمال والربح. وإذا رأت المتزوجة بأن دبلتها تبدو مختلفة نوعا ما عن الدبلة في الحقيقة، فالرؤية تشير إلى التغيرات والتحولات الإيجابية الهامة والقادمة في طريقها إليها. وإذا رأت المرأة المتزوجة في منامها بأنها خلعت الدبلة الذهب أو المحبس من يدها، فتشير إلى الخلافات الزوجية وحسم موضوع مهم. وقد تشير رؤية خلع الدبلة إلى الفراق أو الانفصال أو الطلاق. ترمز رؤية ضياع الدبلة الذهب في منام المرأة المتزوجة إلى وجود الخلافات والمشاكل الزوجية التي قد تصل إلى حد الهجران أو الفراق أو الانفصال. وترمز الرؤية أيضا إلى الأذى والضرر والشر الذي سيقع على الزوج. تشير رؤية دبلة الذهب بشكل عام في منام المتزوجة على مصدر جديد للرزق. وإذا قامت المرأة المتزوجة بشراء دبلة ذهب جديدة في منامها بهدف استبدالها بدبلتها الحالية، يشير إلى الخلافات الزوجية ونية الزوجين في الانفصال. وإذا كانت علاقتها جيدة مع زوجها، فالحلم يشير إلى التجدد في الحياة الزوجية ونولها الرزق الوفير والخير الكثير. الدبلة الذهب أو المحبس للحامل. عندما ترى المرأة الحامل دبلة ذهبية في المنام، تشير الرؤية إلى الفرج القريب واليسر في أمورها، وإلى الزيادة في الغنى والرزق والمال والخير. وتشير الرؤية إلى الهدايا والعطاءات الكثيرة الذي ستنالها في القريب العاجل. وعندما ترى المرأة الحامل بأنها تضع بإصبعها دبلتين من الذهب في المنام، الرؤية تبشرها بأنها سوف ترزق بتوأم، أو دلالة على عدد الأولاد وكثرة النسل، وأيضا زيادة الرزق والمال. قد ترمز الرؤية إلى وضعها لمولودة أنثى، والله أعلم. حلم لبس الذهب أو الدبلة الذهب للمطلقة. إذا رأت المرأة المطلقة في منامها بأنها تضع دبلة ذهب، فتشير الرؤية إلى أمور كثيرة سوف تتغير للأفضل، وستطرأ تجديدات إيجابية في حياتها. قد ترمز إلى ارتباطها وزواجها من جديد. وقد تنبئ بعودة المياه إلى مجراها بين المطلقة وطليقها. تفسير حلم دبلتين ذهب. تدل رؤية وضع دبلتين من الذهب في المنام على وقوف الحالم أمام خيارين أو اتخاذه لقرارين. الرؤية تدل أيضا على إقامة مشروعين جديدين أو صفقتين جديدتين. وبالنسبة للفتاة العزباء، فهي إشارة إلى شابين يريدان التقرب منها. تفسير حلم ثلاث دبل ذهب. تشير رؤية وضع ثلاث دبل ذهب إلى حدوث ثلاث مناسبات سعيدة، أو ثلاث خيارات، أو ثلاث صفقات. وقد تشير إلى مصادر متنوعة للرزق. وإذا رأت العزباء هذا الحلم، فهو رمز لكثرة المعجبين بها أو المتقدمين لخطبتها. لبس دبلتين ذهب في نفس الوقت.
إذا رأت المرأة المتزوجة بأنها تضع دبلتين من الذهب في نفس الوقت، فتشير الرؤية إلى الزيادة في الرزق والمال. قد ترمز الرؤية إلى تجربتها بالزواج لمرتين، أو تدل على عدد الأولاد الذي ستنجبهم، والله أعلم. بالنسبة للفتاة العزباء يدل على شابان سيتقدمان لخطبتها وستختار بينهما. وإذا كان الحلم لرجل فإنه يشير إلى الزواج للمرة الثانية، أو بداية لمشروع أو استثمار أو عمل جديد. وإلى هنا تنتهي حلقاتنا، ونلقاكم في تفسير جديد. لا تنسوا تقييم الفيديو بالإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد لنا. إلى اللقاء.